بسم الله. الحلقة ديال اليوم، واحد المرأة طلقات وراجلها خلى ليها جوج بنات وواحد الوليد صغير. هذيك المرأة طلقات ولكن راجلها ما خلى ليها لا باش تعيش ولا هادي ولا ديك. كان تا هو الراجل ما كانش عنده شي خدمة مستقره، ما كانش عنده شي دخل قار. خلى ليها الوليدات، دوك البنيات بجوج كبروا ولكن ما قراوش. المهم ما قدرش تقريهم لان امهم اش كانت تدير؟ كانت تمشي تنقي مسكينه هنا، تزرع هنا، مرة تصبن عند هاد المراة، تمشي تخدم في الديور من هنا لهنا. بناتها لما كبروا دفعتهم كيما خدمت هي، ولا تدفعهم الديور، هذه خدمتها في دار وهذه خدمتها في دار عند الناس. بقى داك الوليد الصغير، هذاك الوليد الصغير لما ان خواتاتو غابوا امو تاهي تمشي لتماره لان باهم خلاهم في الكرا باش يخلصوا الكرا باش يعيشوا. هو الدري بقى تيدور تما في الزنقه، ما بغى يقرا لهم، ما بغى والو. لقى واحد الحرية مطلقه، تعرف مع دوك الشمكاره، بقى تيجري معاهم لهنا لهنا حتى دار الدري. هو دار واحد 11 عام ولا 12 عام هو غير تينقز من لهنا. جات وحده كانت صاحبتها وتتعرفها وجات عندها، ولكن هاد صاحبتها ما كان عندها لا خدمة، ما عرفتش واش كانت مومس، كانت مسخوطه، مدوزه الحبس على الضرب والجرح، مدوزه الحبس على السرقه، مدوزه الحبس، عندها سوابق. ولكن كانت العلاقة بيناتهم بقى مرتبطه، مرة تجي تشوفها ما تجي تشوفها. واحد النهار جات عندها وقالت لها: شوف، انا عايشه بوحدي وعايشة غا في الدار بوحدي، وعطيني ذاك الدري، هذا الدري ولدك، ها هو غادي يبدا تيدور هنا في الزنقة وتيدور انتم شي تماره، خليه يعيش معايا وانا ربي، راه الدري عواج ونحالف وراه كذا كذا. قالت لها واخا. اخرى عطاتها الدري، قالت لها: انت سير مع عمتك، كون مع عمتك، راه عمتك غديرك، راه خالتك غتهلا فيك، راه هذا. فعلا هي جابته لدارها وبدات تتهلا فيه باش تشدو، تطمعوا باش تشدو، تعطيه فلوس، تعطيه هذه، شرت لي الحوايج، شرت لي كذا، بغا كورة، بغا كذا، بغا كذا، بغا كذا. وبدات تخرجوا معاه في الزنقه. اش تخرجوا معاه؟ تمشي الاسواق والمارشيات، البلاصة فين تيتباع الثوب، فين تيتباعوا الحوايج، بحال نقولوا كزا في الرباط، بحال نقولوا باب مراكش في الدار البيضاء، بحال نقولوا خبازات في قنيطره. تمشي معاه وتتستغلو وهي تتسرق، تدير واحد الكسوة، تدير واحد ال manteau من فوق كبير وتتسرق به، تتعاونوا، تستعن به في السرقة اللي تتقوم. بانت لها حوايج تخبيهم من تحت، بانت لها شي حاجة خشية ليه في جيبو، بانت ليه شي هذا ملبساتو واحد الكبيبات باش تخبي ليه وتتسرق به، تسرق به. اليوم لا غدا شو ولا تتعلموا ولا تتعلم الدري، تقول لي ما تقولش لامك، ما تقولش لامك، حنا غندخلوا عند واحد مول الحانوت فين شتي انت، انا غادي نداير الهضرة وانت تدخلها فين تدخلها فين تدخل، هز هذيك اللي ليه انا غنوريها لك وخرج بها. مكانه شي حاجة شي تتلاهي مع مول الحانوت، شي حاجة يهرب، تقول ليه هزها وسير تسنى في القنت، تتسنى في القنت شوية شويه. اليوم غدا، اليوم غدا، الدري ولا حريفي ولا تعرف يسرق، ولا الدري تعرف يسرق. دوز معاه واحد العام ولا شطار او شفيفير لا بغينا نقولوا. ولا تفكرت واحد الفكره، قالت لي شوف، واحد النهار قالت لي غنمشي عند واحد مول الحانوت في العشية في الليل انا وياك، والسيد عنده هري كبير، انا ما غندخل غنلاهيه، انت تدخل وتخبى في شي حاجة في الحانوت وبقى تما في الحانوت، ما تخرجش حتى يسد الحانوت، غير بقى في الليل، ما تخافش، نعس شي قنت تما. ان الدري ولا برهوش ولا حريمي. وفي الليل هاد البيلا هو دخلوا معاك، شعل الضو غير بشوية وحل المجر وجمع فلوس كاملة وخبيها. لا غدا في الصباح انا غنعس عليا الله يحل، انا غنجي لا هي وانت سلت. عملية هادي. الدري دار هاد العملية واحد المرة وشحات ليه، دارها المرة الثانية وشحات ليه. تيدخل مع هذوك الهريه الكبار وتيتخبى من بين السلعه، هي تتلاهي مول الحانوت، هو تيمشي يتخبى ودري صغير وضعيف وتيجبد في واحد القنت. هي تمشي بالليل، تتكون هي اخر الزبائن، تتحاول تكون هي الاخرى قبل ما يسد. اذا كان السيد تيسد مع 9 الليل او مثلا تيسد مع 10، تجي عنده هي مع 10 قد قسمين، وعاد تبقى تاخذ هذه بشحال، هذه عطيني هذه، باش الدري تيشد واحد البلاصة وتيتخبى فيها. السيد تيخرج تيسد الحانوت، الدري تينوض، عطيني واحد ال pile صغير، تيضوي بداك ال pile، داك المصباح، ويجبد الفلوس، يجبد من هنا يجبد من هنا، يخبيهم ويجمعهم ويبقى مخبي. بلاصتو. الصباح غير هو تيحل، هي حاضر الراجل، هو تيحل، هي تدخل عنده، هو الاول يلاه بدا يشطب تدخل عنده: السلام عليكم، جيب لي هذيك، جيب لي هذيك. دايرة واحد الكود بينها وبين الدري من نقول وسير بيني يا سيدي، خرج انت ديك الساعه، الراجل راه ملاحي مثلا. وتيخرج الدري. واحد النهار دخلت عند واحد خينا تيبيع العقاقير، droguerie. هذاك ال droguerie تيبيع ويشري بوحدو، وعنده محالو كبير، ومحالو فيه دوك التخاش تما ديال ال droguerie، فين ديال الصباغه وفين دار داكشي لداخل. دارت مع الدري، parce que داك ال droguerie نهار كله عامر، تيبيع مزيان. دارت مع الدري نفس الخطه، قالت لي انا غنلاهيه في العشيه، بغي يسد في المساء، وانت تخبع باش نفس العمليه. دخلت عند السيد، الدري ما تيدخلش معاها. دخلت عند السيد لان الدري على ال comptoir قصير محدور. دخلت عند السيد، لها بالهضره وداك الشيء، جيب لي هادي، مد لي هادي. دخل الدري تخبى، بقى تما. كملات هي، مشات لشغلها. السيد سد عليه المحل باش يعاود الحسابات ديالو لداخل. تيسد عليه المحل وعنده واحد الباب تيدخلو لدارو. هي ما عرفاش بان عندها واحد الباب من تيدخلو لدارو. سد هو المحل، تيسدو. هي بقات تتسنى في الدري. الصباح جات هي مسد المحل، قالت صافي السيد راه غيخدي شغلو ويمشي. بقات تتسنى الصباح، بقات تتسناه. جات تتسنى الدري، ما خرجش جاي من المحل، ما خرجش. جات الصباح بكري، الاخر حل المحل واحد الوقت معطل، حتى شي 10 الصباح. هما تيحل مع الصباح، مع بكري، مع 8 ولا 9. السيد ما حل حتى 10، وهي سامرة عليه تتسنى. دخلت عنده، بقات تقول له واش عندك هادي، عندك هادي، ولكن الدري ما خرج، الدري ما خرج. وحدات ما لقات كي دير، واش غتسولو تقول واحد الدري بيت عندك هنا؟ ما لقات كي دير، ولات تتردد عليه في ذاك النهار كامل، وتطربي ديك الكلمة ديال سربيني وسربيني. تتقول ربما الدري نعس، ربما شي حاجه. ديك كلمة سربيني باش الدري تيسمعها وتيخرج. السيد بقى حال من 10، سد مع الوحده، سد مع الوحده. في العشية جات، السيد ما خدمتش ديك العشيه. لا غدا جات، السيد حال الحانوت، الا واحد بنته تطرد من الفوق، الا شي واحد تقول له ديالها مريض غيمشي عند الطبيب. النهار الثاني ما حلش السيد الحانوت ديالو، تيقولوا مريض ما مريض. النهار الثالث السيدة تجي عاوتاني ديك نفس اللعبة باش الدري با ما يخرج. تلقوا بان الدري، تاكدت بان الدري واش مات تما، تخنق ومات ديك الصباغه وداك الشيء. واش الدري خرج دا شي فلوس وزاد بها طويل، وعارفه تيبغي الفلوس، عارفه تيمشي مع الشماكريه. ضربتها بسقره، بقات ساكته. مرة مرة تجي تبرك حدا الحانوت، تشوف كاين شي اخبار، تشوف كاين شي معلومات. والو، الدري ما بانش. تمشي عند امو، تقول لها واش ما جاش هذاك البروج عندك ولا؟ تقول لا ما جاش، ما جاش. مولف هو تيدوز عند امو ما بين ديك المراة ودارهم تيجي. تقول له ما جاش، واليوم ما جاش، خدام ما جاش، الدري ما بانش، الدري ما بانش. واحد الشهر ما بانش، واحد الشهر ما بانش. واحد النهار واحد السيد من دوك اللي تنسميهم البوعاره، الله يحسن العوان، تيجمعوا الازبال المتلاشيات، عنده واحد الكروسه، مشى حدا واحد الربيع تما في الضاحية ديال المدينه، شي ربيع تما وشي عشرة وداك الشيء، تيجمع الا كان شي حديد ولا شي حاجه. تتبان ليه واحد الخنشه مرمية وسط داك الزبل حدا واحد البلاصة فيها الماء قليل، اللي تيقرب يقل تما. هو يهز ديك الخنشه، قال ربما طمع تكون فيها شي حاجه. هو لقى فيها دري لداخل décomposé، دري بدا تينحل، جثة ديال دري صغير، جثه. علموا البوليس، جا البوليس داروا معاينه، هزوا الدري داو المستشفى، داو يا ربي مستودع الاموات fourrière. داو الدري، تيلقاو الدري مضروب راسو شي حديده ولا شي حاجه، مضروب راسو، وهذيك الضربة هي سبب الموت ديالو، ضربه صحيحه. وتلقاو الدري مسدود ليه فمو ومسدود ليه بواحد التريكو ديالو كان لابسو، سادين ليه، محيدين ليه التريكو ديالو، لان التريكو ديال الدري صغير ديالو، ورابطين ليه به فمو. الدري مقتول ومرمي تما. هذاك الدري ما عرفوش البوليس، ما عرفوش شكون هو هذا الدري هذا، ما عرفوش. لان ثاني تيشوفوا شكون اللي مديكلاري بشي دري مشى عليه، دري صغير مشى، حتى واحد ما تيديكلاري. ما لقاوش في الدوائر شكون اللي مديكلاري، ما لقاوش في la PJ شكون اللي ديكلارا. اتصلوا بالادارة العامه، ديك الساعة كانت الادارة العامة للامن الوطني، اتصلوا تيقولوا شكون، واش كاين شي دري تيقلبوا عليه عائلته؟ تيقولوا بعض الناس ايه كاين واحد الدري راه سينالوه في كازا مشى. تيستدعوا دوك الناس، شوفوا الجثة ماشي ولدهم. واحد الدري مشى في سلا ماشي ولدهم. واحد الدري مشى في مكناس. تيجيو يشوفوا، استدعوا لنا والديهم باش يشوفهم، والدري ما معروفش شكون هو، لان الدري اولا تعفن ولا متعفن، ثانيا الدري واخا البصمات ديالو لانه ما عندوش la carte nationale باش غنطلعوه. شي واحد شاكي، ما كاين شيء، ما كاين حتى شي حاجه. بقى الدري تما تيتسناو ربما يبان شي حد. الدري دخل الثلاجه، كيما قلت لكم واحد النهار الثلاجة راه تيولي بحال الحجره، راه ضربتي جثة انسان دخلت الثلاجة في مستودع الاموات، راك بحال الحجرة تتولي. الله يحفظنا ويحفظكم، ولكن الموت مكتب علينا وعليكم. واحد النهار واحد الشيباني مات في الشارع العام، راه متشرد، مات في الشارع العام، مات في الشارع العام وجابوه la morgue، جابوه لل fourrière. اسمحوا لي تنقول la morgue، راه معروفة ب la morgue. جابوه لل fourrière، مشاو البوليس باش يديروا المعاينه، مشاو عليه ال fourrière ياخذوا ليه البصمات ديالو، بان داك الشيباني ما عندوش la carte وداك الشيء، باش يعرفوا شكون هو هذا الشيباني، شكون عائلته. واحد البوليسي، واحد الضابط تيهضر مع داك المول ال fourrière، قال لي اودي دابا حاصل عندنا داك الدري مسكين صغير باقي ما جا حتى شي واحد، وهذا العجب صاحبي دري باين عليه حويجات نقيين، السبرديله نقية وهذا وهذا، وما جا حتى شي واحد. قال لي فين؟ قال هو مسكين هو باقي هنايا. هذاك الدري كانت عنده واحد الميزه، كان عنده ذاك الصبع الاخر يزيد من هنا، تيقول لي ستاتي، تيقول لهم ستاتي، اللي عنده صباع فيه ستة ديال هذا تولي ستاتي. هذا الشاعر ستاتي، ستاتي المغني المشهور ديالنا اللي تنحيي من هذا المنبر، اللي تا هو ستاتي نيت، لان عنده واحد الصبيع هنايا راك تشوفو محافظ عليه، وهذاك الشيء تيقول هذاك الصباع تيقول الناس فيه الخير، ذاك الصباع تيقولوا الناس ما نحيدوش تيكون فيه الخير، تيبقى تا ستاتي راه مخليه، هادشي عادي. هذاك عنده داك الصبيع هنا زايد صباع اخر معروف، داك الصباع حتى واحد ما عرفو، ولكن داك البوليس شافو، قال لي وري يديه، قال ليه هاد بركنا تنشوف مع الشمكالة شدينا شي جمرات بثلاثة، هذا تيكون معاهم وغبر شي ايام، معروف عندنا هذا. حيت هذاك الضابط كان عنده ال brigade ديال الاحداث، ال brigade ديال الدراري الصغار، وكان تيدخل في المشاكل ديال دوك المتشردين وداك الشيء، la brigade خاصة يعني كان فرقه خاصة بالاحداث، وكان تيجبد دوك المتشردين وداك الشيء، وعارف هذاك واخا وجهه ما كيرجع ليه. عندنا دابا عنده fiche هاد الدري هذا، كان بروش تيخرج مع الدراري وهذا وهذا، انا غادي نسولك على هذا الدري هذا. خرج داك البوليسي، داك الضابط، ومشى رجع المهمة ديالو كانت قبل منها، قبل ما يدخل الفرقة الجنائيه، لان جا الفرقة الجنائية جا لاساس باش يشوفوا الشيباني اللي مات، لان الفرقة الجنائية هي المكلفه كما تنقول لكم ديما، la brigade criminelle مكلفة بالجثات وكذا وكذا وكذا. راكم وليتو حافظين دابا وتعرفوا شوية في هذا الشيء هذا، بزاف تيقول لي رديتيني بوليسي السي خلاص. مشى رجع la brigade ديالو تيقلب في دوك les fiches، تيجيب تصاور، ومشى تيدور حتى عند الدراري دوك الشمكاره، تيقول لي شكون هذاك اللي عنده صبيح هنا شكون؟ نقول ليه بوصبع، تنقول ليه بوصبع، دوك الشمكاره السيليسيون داك الشيء. جاب الدراري شي ثلاثة الدراري تيقولوا تعرفوا بوصبع اللي ساكن في الملاح وراه ولد فلانه على دارهم، وجابوا تيصور تصويرته، تيقولوا هو هذا بوصبع، ولكن مشاو للجثه ما قدوش يديو دوك الدراري الصغار الجثة يشوفوا لان تعفنات وتعوجات، لانه واخا هما متشردين تيخرجوا للشارع. تيقول لي داك الضابط ما خليش نديهم، يكفاني يعطيوه ليا ناخذ المعلومات ديال راه بوصبع، وراه بانه معروف في دوك الاوساط ديالهم، وبانه خرج يديهم لانه متعفن، ما ديك الدراري اثر فيهم، واخا هما مساكن ما عندهمش والديهم، ولكن ذاك الضابط خمم قال غيشوفوا ديك الجثة غادي تهز ولا يتخلعوا ولا كذا، لان كان في حاله يرثى لها، عيني خارجين وداك الشيء وهذا ما يستر. هنا مشى حسب المعلومات اللي عطاوه دوك الدراري، مشى لعند الدار ديالهم، عند ديك الام، تلقاها خدامه في العشية، جا لقاها في دارها، لقاها في دارها، قال لها شوفي الله يعطيك الصحة، حنا جينا عندك. باش نقول لك غادي تمشي معنا لمستودع الاموات، شوفي واحد الجثة ربما ديال ولدك. ولدك فين هو؟ قالت لها سيدي ولدي خداتهم عندي واحد السيدة، دابا راه هي تكلفت به، قالت تيجي شي واحد يقري عندها، ما يقري تيحفظو وعايش معاها. انا برزتني تنبقاو هنا سيدي، تنمشي انا لخدمتي، بناتي خدامين في واحد الديور ما تيجيوش، هو تيبقى مع دوك الصاك مع داك الشيء. شداتو داتو ركساتو صبطاتو، راه تيجي عندي مرة مرة تيقول لي امي انا مزيان معاها، حتى حالتو تنقات. هاد الايام هادي تقريبا واحد المدة، واحد شهر ولا شهر ونص، قالت لك ما عرفت فين مشى. تتقول لك عنده شي فلوس، راه خدا لها شي فلوس ولا ما عرفت فين مشى. انا مولف تيغيب داك الدري، كان تيغيب سيمانه مع الشماكليه ويرجع فاش كان صغير داكشي، وما عرفتوش اسيدي ما مشى. ديكلاريتي به؟ لا ما ديكلاريت، راه هي تتقلب عليه. تنقول لها قلبي لي على ولدي فينا هو. قال لها مشي تشوفي معانا واحد الجثة ديال الدري صغير كاينه في مستودع الاموات. مشات عرفات واحد ولدي، هذا ولدي. بقات تتغوت ولدي ما ولدي، قتلاتو ليا ما قتلاتو ليا. تتهم ديك خيتي تقول قتلات ليا ولدي ورماتو، لا دا في لقيناه في لقيناه قتلاتو وكذا وكذا وكذا. البوليس قال وري لنا. مشاو جابوا هذيك السيدة دخلوها، قال لها فين ولد هادي؟ قالت يا سيدي انا ما عرفتو فين مشى، شحال ما عرفتو فين مشى. قال لها ما تكرهتيش بيه؟ قالت لها قلت لها ما خصها ديكلاري. قالت لها اخرى لا انت قلتي انا غادي نسولو على الدري فينا هو، وقلتي لي غنقلب عليه، قلتي لي ديها في خدمتك، وقلتي لي قلتي لي قلتي لي ما تبقاش تخربقي عليا، ما تبقاش تخربقي عليا، ولدي قتلتيه، ولدي قتلتيه، انا ما نتفرقش معاك ونتابعك فين ما بغيتي. البوليس داروا هذه الطريق ملي يدوزوا للسيدة، بقات تيقول لها علاش قتلتيه، علاش قتلتيه، قلنا السبب علاش قتلتي الدري، خصك تقول لنا علاش قتلتيه. هنا قالت لهم انا ما قتلتوش، انا راه كنت ندبر به. وعاودت القصة ديالها كيفاش خداتو، كيفاش بدات تضحي، حيت هي عندها سوابق في السرقة وتندير هكا وكان. المهم كنت نخليه في شي حانوت تيسدوا عليه، والصباح تيخرج ديال داكشي اللي تيلقى، وراه خليته عند واحد ال droguerie ما خرجش. اخر واحد هو ال droguerie، هو اللي خليته عنده في الحانوت. ايه يلا مشاو عند ال droguerie، مشاو جابوا ال droguerie، مشاو عند الحانوت. قال لها وديها كيفاش؟ قال لي ما انا عمري ما لقيت شي حد في حانوتي، انا عمري ما لقيت. مشاو قلبوا لي الحانوت، مشاو قلبوا لي ديك البلاصة اللي شاكين فيها، فين مشيت ذاك النهار، فين مشيت النهار الثاني، فين مشيت النهار الثالث. تتقول المراة بانه النهار الاول النهار الثاني محل حتى 10، تتقول النهار الثاني من بعد ديك الحادث ما حلش النهار كامل. بنتو تتقول الناس مشى عند الطبيب، قالوا لي ذاك النهار مشيتي عند الطبيب؟ قال مشيت عند الطبيب اسيدي، مشيت عند الطبيب. ايه يلا معنا عند الطبيب. مشى عند الطبيب وقال الطبيب شحال قدو عقل؟ قال نمشيو عند الطبيب اللي مشيت عنده النهار الثاني. قال البحث من هاد الطريق هادي، علاش حيت تيطلع 10 النهار الثاني، ذاك النهار اللي تيطلع 10 انا صبحت عيان، والنهار الثالث في مشيت عند الطبيب. مشاو قدام عند واحد الطبيب، قال لهم لا ما جاش عندي ذاك الوقت، لا تيجي عندي السير، ولكن ذاك المرة هذا التاريخ ما عنديش، انا ما عنديش التاريخ هذا ما عنديش. هذاك السيد بقى تيبحثوا مع البرنامج ديالو حاجة بحاجة، جابوا براتو جابوا بناتو، تيقول سديت وطلعت في حالتي، تيقول مولف تيسد من برا وذاك النهار سد من الداخل وما دارش قفوله برا. وعلاش ما درتيش قفوله برا وانت مولف تسد القفوله وتديرهم من برا وتتمشي وتطلع لدارك وتتسد من الداخل؟ ذاك ما درتيش قفوله من برا، سديتي غير من الداخل وما عاوديش خرجتي، ما عاوديش خرجتي ذاك الليلة هذيك، ما عاوديش خرجتي، مولف تسد من برا ما سديتيش. السيد واجهه بزاف ديال الاسئلة، تيقول فيهم انا سمعت تخرشيش ديك الدخيله عندي وسط الحانوت، انا صاحبي شي شفار هز واحد الحديدة، قلت ربما شي واحد مخبي ليا تما. لما فاش الدري خرج عندي بغى يهرب ضربته، انا ضربته باش نوقفو، ضربته ولكن ضربته الضربة كانت قوية وطاح ومات، وما عرفت كي ندير ليه سيدي. شديتو درتو في واحد الخنشه ديال البلاستيك من هادو اللي تناخدو فيهم الجيل وداكشي، ودرت ليه خنشه اخرى وهزيتو بالطوموبيل ورميتو تما، لانه حصل ما لقى ما يقول، لانه اسئلة مواجهة، فين كنتي بالبرنامج، كي سديتي، فين سديتي، فين طلعتي، شنو تعشيتي، شنو درتي. تيجيبوا مراتو في ديك الليلة. واحد الليل هاج دار هادي شهر ونص وكذا باش مرض. قبل ما يمرض باش كان مريض، شدوا فيه، عرفوا بان السيدة تقول صح، من خلاتو تما في الحانوت، واعترف، قال لي ودي انا ضربته، انا صحابي شي شفار، ولكن وخرج قدامي انا ضربت، لان انا طافي الضوء، مخلي غير الحانوت اللي كنت في ال comptoir فين تنخدم، الضوء فين تنخدم على الفلوس. ولكن من سمعت خرجت تما، مشيت تنشوف شنو كاين تما، لقيته هو، ضربته ومات. واش دفاع شرعي؟ ماشي دفاع شرعي، ماك دفاع شرعي مع دري صغير قدك ضربو انت هذيك الضربه. ومن ضربتيه كاع نقول تخليه تما، عيط للبوليس. انا خرجني ما عرفتش شكون هو هذا، شكون هو هذا. واش ضرب الدري سد وعرف الدري دخل تما ومشى اللي قاعد حيد باباه وما خرجش كاع من الحانوت، وداك الشيء اللي دار، لانه مولف تيخرج وتسد الحانوت، تدير القفوله، تيطلع لدارو. هو ديك النهار لا، سد وما خرج، قفوله، طلع من دارو، كمل المهمة ديالو، طلع من دارو، خلى الدري تحت. لا غدا حل مع 10 باش يثبت عباد الله. النهار الثاني باش غيدير العملية وغيدير داكشي، سد النهار كامل. ولادو تيقول بانه بغى يدير l'inventaire. واحد ولدو قال له ودي انا اليوم ما نخدمش، ولكن ما تهبطوش عندي لتحت، بغيت ندير l'inventaire السلعة. هذيك النهار باش خدم ديك الخدمة ودا الدري رماه في ذاك الخلا. تقدم العداله، السيدة تحكمت 4 سنوات. انت الدري تتسرق به وتستعملوه كذا كذا كذا. هو تحكم ب 15 عام ديال السجن. شنو استفدنا من هذا الشيء هذا؟ شنو استفدنا؟ استغلال القاصرين، استغلال القاصرين، استغلال القاصرين. شحال من وحده استغلت ولدها من اصلها، من صلبها، وشحال من وحده استغلت ولاد الناس. هادو تيستغلوهم اليوم في السعايه، بحال دوك تيستغلوهم في السرقه، تيستغلوهم في السعايه. تشوف دراري صغار جالسين في الزنقه، مواتهم جالسين، ماشي مواتهم، تيكريوهم. قلتها واحد النهار، تيكريوهم، تيكريوهم. ولدها باش تتعرف فيه تلقاه تيلعب وتقول اجي هنا. اما ولاد الناس تلقاهم نعساهم، زعما فيهم ناس شربوهم الكينه وال sirop تينعسو. تيستغلوا الدراري صغار قاصرين، استغلوا في السعايه في الشارع، 6 سوايع، 7 سوايع هو ناعس ولا واقف معاه تيتسناها. ولا تلقى راجل قدو قدا صحيح وغادي يجر بنت ولا غادي يجر. خويا عاوننا على الله، حنا ماشي من هنايا. وجر داك الدري النهار كله، هو جر داك الدري النهار كله، هو جرو ومشي لمدينة اخرى وجرو. انا لقيت واحد في القنيطره ولقيته في سيدي قاسم، واحد بنيه مسكينه جرها جار، غادي يبقاو غادي قدو قدا. سمحنا سيدي، كان واحد اخر يلعبوا لعبه اخرى، مرته تتركب دري او تتركب غير شي مونيكا، الدري ما باينش، هو جار دريه صغيره. عاونا خويا على المركوب بغينا نطلعوا في حالنا كذا كذا. وتلقاه تيدور بدوك الدراري الصغار. استغلال ديال القاصرين، والله حرام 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 حرام. وما ترحموش داك اللي تيستغل الدري الصغير، ما ترحموش، ما ترحموش يدير الجريمه، وما ترحموش تشتو تيستغل الدري جارو في الطريق. ما تشجعوش، ما تعطيوش. شوفوا داك الدري شحال جري به النهار كامل. نتمنى هاد الرسالة توصل، وعواشركم مباركة مسعوده، والله يطول عمركم والله يحفظكم.